السلام عليكم، مرحبا بكم في التتمة ديال السلسلة ديال ال RDM. هاد البارتي هادي ان شاء الله غنخدمو عليها على سونتر د جرافيتي. ما نطولش عليكم، على بركة الله. دابا غادي نشوفو سونتر د جرافيتي. السونتر ديال الجرافيتي ديال كيك فيغور اوزيال، يعني كيفاش دي فيغور اوزيال، يعني ديال سونتر غرافيتي ديال دي سيرفاس اليمونتير. كيفاش هاد لي سيرفاس اليمونتير؟ مثلا كنشوفو السيكل هنايا، جي هي السيكل ديال سونتر غرافيتي ديالو هو جي هي لاكس نتاعو، يعني باين. مثلا ريكتونغولير هو الانترسيكسيون ديال دياغونال ديالو، هو السونتر د غرافيتي ديالو. الا جينا عاوتاني للتريونغل هو الانترسيكسيون ديال لي ميديان، يعني التقاطع هنايا. كنجيو هنا كناخدو لاكس تاعو وكنجروه ليكستريميتي ديالنا، عاوتاني هنا تنديرو ناخدو في اللاكس ونجروه ليكستريميتي، عاوتاني هنايا كذلك. والانترسيكسيون هي جي، يعني التقاطع ديالو هو في السونتر غرافيتي. هادو الاشكال اللي كيكونوا اللي عندنا هنايا، يعني باين فين هو السونتر د جرافيتي ديالو. غير من الشوفه تتعرف تتقول بلي التقاطع هو السونتر د جرافيتي، وهنا عاوتاني التقاطع ديالو هو السونتر د جرافيتي، واللاكس هو السونتر د جرافيتي هو بالنسبه للساكن هو اللاكس نتاعو. اوكي، كاينين غندوزو السونتر د جرافيتي ديال دي سيرفاس كومبوزي. شنو هما دي سيرفاس كومبوزي؟ مثلا هاد الشكل هذا، حيت دابا حنايا ما انت بيان سور ما غتبقاش طيح غير في سيركل و ريكتونغل و تريون في شونتي ولا في شي بلاصه، ولا يعني ما غاديش غطيح غير في الثلاثه هادو، يعني راك غطيح في شي اشكال كومبوزي يعني معقدين. وباش غادي باش تعرف السونتر د الجرافيتي ديالهم، هو هادشي اللي غنديرو دابا. يعني ملي كيكون عندنا واحد الشكل هكايا كومبوزي، شنو كنحاولو حنايا نديرو؟ كنحاولو نردو على هاد الشكل هادو ديال دي سيرفاس اليمونتير. علاش؟ حيت هادو دغيا عارفين حنا فين جا سونتر د جرافيتي ديالهم. مثلا هنايا كيف كتشوفو هنايا، ها هو قسمناه من هنايا، قسمنا هاد الشكل ديالنا. شنو عطانا ريكتونغل هنايا، عطانا تريونغل هنايا. دونك هنايا الريكتونغل هو بان السيرفاس ديالو، بان سونتر غرافيتي ديالو، والتريونغل هو السونتر غرافيتي ديالو. دابا المشكل اللي غيكون عندنا هنايا هو دابا حنا كنقلبو غير على سونتر غرافيتي واحد، وين هنا دابا راه عندي جوج. كيفاش غندير نخدموهم؟ هادشي اللي غادي نشوفو من بعد، يعني غنشوفو كيفاش من خلال هاد الشكل كومبوزي غنحددو له من خلال هاد الشكل كومبوزي اللي ديكومبوزينا على جوج الاشكال، كيفاش غنحددو له السونتر غرافيتي ديالو بوحديتو. اوكي، غنجيو لهنا نخدمو على هاد المثال هنايا. هو عندنا هاد الشكل هكايا، شكل اونتي بحال شي بوتر اونتي. عندنا هنايا 5 ديال المتر فيها من هنا، عندنا 3، عندنا 7، عندنا 2، عندنا اكس بريم ديالنا هنا، وعندنا ايكغيك بريم ديالنا هنايا. هنا الطابلو تا هو غنخدمو عليه، حنا غنديطايو من بعد. دونك نمشيو نشوفو شنو كنجبدو بعدا من هاد الشكل. هو اولا اوكي، كنجيو لهنايا. دابا كي قلنا عندنا شكل مديفورمي، ها هو عندي هنايا شكل مديفورمي او شكل كومبوزي. خصني كيفاش ندير؟ نرجعو دي الاشكال اللي انا كنعرف السونتر غرافيتي ديالها دغيا. عندي جوج حتى احتمالات. نقدر انني نقطع هنا، نقسم هنا ونقسم هنا، وبالتالي غيوليو عندي هنايا ريكتونغل في ريكتونغل في ريكتونغل. وهنا بان لي هنايا عندي 3 ديال لي ريكتونغل. بانت لي انا واحد القضيه احسن من هذه، هي هذه. الا قطعت غير هنايا غيوليو عندي جوج تاع لي ريكتونغل. باش هاد الطريقه هي باش كنفصل الحساب. اما الا خدمت هكا ولا خدمت هكا راه انا ميم شوز. اوكي، ثاني حاجه قلنا منين دابا ولاو عندي جوج اشكال. اوكي، غنسميهم. نسمي هذا اس 1 ديالي، ونسمي هذا اس 2 حتى هو. اوكي، ها هو اس 1 اس 2. ثاني حاجه خصني نحدد لهم السونتر غرافيتي ديالهم. السونتر غرافيتي ديالهم كي قلنا كنديروا الدياغونال تاع هذا هو كنديروا التقاطع من هنا، وكنشوف التقاطع عاوتاني ديالي هنايا في لانترسيكسيون هو جي. دونك جي 1 ديالي هي هادي،
جي ان. نفس الشيء بالنسبة هنايا تجيني جي دو هنايا يعني بلا ما نرسم هذاك، تجيني جي دو هنايا تقريبا. اوكي هاد جي ان. دابا منين حددت لي سونتر غرافيتي ديال الشكل ديالي، ثاني حاجة شنو غندير؟ غادي نخرج لي كوردوني ديال هاد الشكل هذا اكس ونخرج لي كوردوني ديال هذا اكس و يكريك. اوكي عندنا بالنسبة لجي ان لي كوردوني ديالو عندنا هنايا باش غنحددوهم. عندي هنايا اكس يعني الا درت مثلا جي ان الا درت الاسقاط الا درت الاسقاط هنايا ندير الاسقاط ديالي هنايا غتجيني هنايا يعني زيرو، ها هو زيرو. وغنجي عاوتاني هنايا بالنسبة لإيكغيك الا درت الاسقاط حد هنايا يعني غنطلع 7 وهذا النص ديالو يعني 1 ونص يعني 8 ونص. اوكي غنجي عاوتاني اس دو نفس الشيء. الا جينا لهنايا شفنا الاخر الا سقطنا هنايا غتعطيني زيرو. جي دو تعطيني زيرو وغادي تعطيني عاوتاني الايكغيك تعطيني 7 ونص. النص ديال 7 ونص هي 3 ونص. بعد ما حددت لي كوردوني ديالي ديال جي ان و جي دو غادي نمشي باش نحطهم في الطابلو اللي شفنا قبيله. اوكي الطابلو عندنا هو هذا. قلنا منين درنا جي ان ديالنا خلاص هنايا كان في الطابلو شنو عندنا لا سيرفاس، عندنا اكس جي ان يعني عندنا ايكغيك ديال جي ان. عاوتاني عندنا لي مومون ستاتيك. شنو هو المومون ستاتيك؟ هو اللي هو دي فوا لا سيرفاس يعني هو هاد المسافه اللي ما بين هاد لي زاكس هادي وفوا لا سيرفاس نتاع البوتر ديالنا ولا الشكل ديالنا. هادي هي المومون ستاتيك. هو ام اس كيساوي دي فوا اس لا ديستونس فوا لا سيرفاس. هنا لا سيرفاس تاع الاس ان ديالنا هي 5 في 3 هي 15 متر كاري. الاكس ديالنا اللي حسبنا قبيله لقينا بلا عندنا هي صفر وديال الاس ان هي صفر والايكغيك ديالها هي 8 ونص. ولينا عاوتاني حسبنا جينا الاس دو لقينا لا سيرفاس نتاعو هي 7 في 2 هي 14. الاكس ديالو لقينا قبيله صفر والايكغيك ديالو لقيناها هي 3 ونص. ها هي. اوكي هنا شنو تنديرو؟ قلنا المومون ستاتيك هو لا سيرفاس فوا لا ديستانس يعني ساهل يعني 15 فوا صفر هي صفر وهنايا 15 فوا بالنسبه للإيكغيك يعني 15 في 8 ونص هي 49. هي 49 غادي تكون متر كوب. ردوا البال حيتاش هذا بالمتر وهذا بالاخر يعني هي هذا بالمتر كاري وهذا لا ديستانس حتى هي لا سيرفاس فوا لا ديستونس حتى هي بالمتر يعني هي متر كوب. اوكي نجيو لهنا عاوتاني عندنا دي كي نقولو دي فوا اس يعني صفر فوا 14 هي صفر و3 ونص فوا 14 هي 127 ونص. اوكي تنجيو هنا تنديرو التوتال يعني التوتال اس توتال هادي هي اس توتال يعني 15 زائد 14. 15 زائد 14 هي 29. نكتبو 29 متر كاري. ديما ردو البال لي زونيتي ديالكم هي متر كاري. هنايا شنو تنديرو باش نخرجو الاكس جي هادي كنديرو لونسومبل ديال لي مومون بارابور الاكس يعني لي مومون ستاتيك اللي في اكس كنجمعهم يعني صفر زائد صفر مقسومة على الاس توتال على 29 اللي هي كتساوي لنا ديجا صفر. هنا عاوتاني شنو تنديرو؟ كنديرو 49 زائد 127 ونص وكنقسموها على 29 اللي كتساوي لنا 6.08. صافي من بعد ما كنخرج هادي تنجي لهنايا تنجي للشكل ديالي هو هذا. كنشوف فين جات كنسقط صفر هو هذا بالنسبه لاكس اكس كنطلع ب 6.08 هنايا. دونك هذا كتجيني هنايا تقريبا. دونك هذا هو الجي سونتر غرافيتي ديال الشكل ديالي. هذا هو الجي ديال الشكل ديالي. هذا هو سونتر غرافيتي اللي عندنا بالنسبه لهاد الحاله هذه.